باش نمشي نرقد. على خير خولة. على خير. على خير سي شريف. على خير. سامحني خولة. على شنو؟ خليتك واحلة، سببت لك في برشا قلق، اما c'est provisoire. شبيني اخي انا جبته نسيتو. ليه ça va؟ طفل متربي على روحه مش مقلقني، اما مسخفني بصراحة. مسخفك؟ ربي يفرج عليه وبرا. تعبت انا اليوم، قمت بكري ياسر، كاسكندر مهبلني. انا زاد عندي rendez-vous غدوه، لازم نقوم بكري. Bon خلينا نمشي. تصبح على خير. تصبح على خير. هكا ال portable ديما بجنبي، كان فما حاجة كلمني à tout moment. قدرت ربي ما فما كان الخير. كان الخير. في الأمان. في الأمان. ساعات تجي باش تقد حاجة تفسد حاجة. اش فسدت زاد؟ فرضت على خولة باش تسكن بحذاها واحد عازب، والحشمة ما نجمتش تقول لا. كان حابب تقول لا راهي قالت لك. خولة منين جاتها الحشمة؟ تعرفها انت؟ انا ما نعرفهاش، اما تظهر امراة عاقلة وتعرف ايش تعمل. كان جات مقلقة راهي قالت لك. يظهر لي ماهيش فاطمة بروحها باللي تعمل فيه مخطر. انا ما نحبش نسبلها في مشاكل. شبيك مخبيه واحد recherché في دارها؟ وانا يظهر لي على خاطرك مستعدة باش تعمل كل شيء. حتى انا تسرعت شوية، تحط طفل كيما هذاك بحذا مرأة مطلقه. هو يظهر عاقل وخطيه. خطيه؟ هي ما سلمتش منه وقت خطيب تدخل لي خطيه. وكان يطلع بالرسمي هو اللي قتلها. نولي انا مسكر بحذايا واحد مجرم c'est de la folie. وانت مش كنت مقتنعة اللي هو خطيها؟ انا في الدنيا هذه ما عاد نضمن في حد. اللي عملته في بنت الناس مش معقول، لازم نلقى حل باش نخرج من الغادي. كمان فما حاجة ماهيش normale. كي قلت لها اجا اسكن بحذايا انت ولدك وخليه هو في ال appartement ما حبتش. كيفاش تفهمها انت هذه؟ شنو كيفاش نفهمها؟ واضحة. شنو واضحة؟ ايش فهمت؟ فهمت اللي انت مغيار. شنو؟ مغيار. بدر نجم نسألك سؤال؟ ما قتلتهاش. كنت تحبها؟ نجم نسألك سؤال؟ حتى أنا ما قتلتهاش. لا بالرسم، شنو اللي فما بينك وبين الشريف؟ أنا ما فما شيء، أنت شنو اللي فما بينك وبينه؟ شنو هي؟ الراجل قاتل روحه على خاطرك، وكي تبدا انت وياها كلمة قص. والله ما فهمت ال relation هذه. هو يقول لي كان صاحبها بالروح بالروح ويتفاهم مع بيرم. وعلاش زعما يتفاهم مع بيرم وانت ليه؟ خويا متكلماني ويعرف كيفاش يدخل روحه وكمل بالفلوس اللي راها عنده. عيني حوالت. مش كان هو عيني حوالت. تقصد فيا انا؟ لا لا. ما في شكون؟ حد وتو انت اقتنعت اللي هو يعمل في الباهي لوجه ربي كيكا؟ لا، ما باش نجم يكون حاجته. حسب رايك انت يعمل في هذا الكل مع دارنا الواه؟ تي هيا حسنة عادي تدخل ماشيين العرس، ماشيين لدار راجل مريض راه. ماشيين لدار بوك، هو أول مرة تحبني نخرج مهنتلة؟ هاي بابا جاب ربي قلت مزروب، صايب خلينا نكمل. هي كمل. استنى. ما عينيش. طيب خي بدر والفرملية في دارها؟ يا هو قال لك خبي غادي خايف من خوه لا يصب بيه. عمك طلع مش ناس ملاح. يا حسنة فيك. والله لاني نفدلك، راني فيك. لازمك تستانس اللي عندك بوك وعمك ولاد عمك. مشيش نهار لسانك يزلق هكا ولا هكا تشلق على روحك. اي ما انا normalement في باليش اللي هو بابا. هكا رجعت مرتاح معاه وشري لك كرهبة. تو وليت فرحانة بها الكرهبة. مش فرحانة بها، فرحانة بيه هو اللي استعرف بيك ومستعد يصرف. مادام هو باش يموت باش يموت، المالي ماشي للصدر، هذا احنا ولا بيه. لو هكا تحكي على الراجل. بالك صدقت لي هو ابوك، وبربي كي تزهر لك ما تبداش تنق، ها طلع ما يحبش خوه ولاد خوه. والتحفون هذايا باش يسلك هان، هو من غير حتى شيء يتقرمش. لما يبيع اللي وراه واللي قدامه على خاطره. يا حسني وليت تستغل في ملاكه جملة واحدة. لا الحق باش يجيني تأنيب الضمير، يخرج يخرج نحطوش على تاكسي. والكهرباء اللي عندنا اللوطه نسيتها؟ ياك بساعة نسيت، قلت لك يلزمنا نترينيو، هذايا تنجم تزلعها. كيف هوني ولا نخرج لبرا؟ تو نحل baie vitrée انا قاعدين. هاي باهي. عندك شعور؟ اي. ميت عليك. ميرسي. ايوا بدر شعامل؟ ça va؟ الله يعطيك الصحة. أنا باهتة فيك كيفاش دخلت روحك في معماك من هك. ربي تستر وبرا. والشريف صحته لاباس تو؟ إن شاء الله لاباس. لما حالة هيك بزايد على روحه المدة الأخرى، ما يركح كان كي يشد الفرش. لا مادام انت لاهية بيه بقدرة ربي لاباس. نخدم على روحي. هو كأنه والف بيك، بديت عليه الدار. لا والف بيا لا شيء. نرجع نقول لك يعطيك الصحة. أنا في بلاصتك يستحيل نعمل اللي عملته، بالأخص مع واحد براني. عاد انتي باهتة في اللي عملته أنا ومش باهتة في اللي عمله شريفة. زعما علاش عمل هذا الكل على خاطر بدر؟ أنا من اللي نعرفه بارد مع الناس الكل، حتى مع أخوه. وقتاش تكبر انت يا؟ تجي تطلع عليا مش كيما ابوك يجي مرة في فايل. سي شريف، قدامنا وحدنا نجمو نحكيو شوية على خويا. بدر ولا ابراهيم؟ ايش بيك مدد وجهك انت؟ كان جات الدنيا دنيا راك فرحان اللي ولدك رجع لك. انا خويا قبل ولدي. عجب. مش خاطر انت ما تفهمش مع اخوك راه، انا جات période ولدي سلمت فيها، اما بدر impossible. بدر وابراهيم ولا بدر برك؟ يعني نحبهم الزوز، اما بدر تلحسيل وانت وعدتني باش تقف معايا في مشكلته، وراك تو ما عملت لي حتى شيء يا سي شريف. كيفاه ما عملت حتى شيء؟ هي شنيا خبيته، حتى انا كنت نجم نخبيه. انا في بالي باش تعمل لي فازة نتاع كبارات كيما اللي جبت لي بها ولدي. مش كيف كيف؟ حكاية ال bébé حكاية فارغة قدام حكاية خوك، وزيد انت على حق فيه. يا حتى خويا على حق. شبيك تحكي معايا قشاريك تحاسب فيا انت؟ نلعب فيه الكل بمزيه راه. عندك الحق سي شريف، سامحني في تعبك. قوم فتح كرهبتك. حسن هاي مروحين. شبيك تغششت؟ ما تغششتش. اش فما لاباس؟ قلت لك مروحين هاي. باهي باهي. هز كرهبتك هز مريك. بسلامة سي شريف، سامحنا. في الأمان. اش فما لاباس؟ ربي يختار انت. يا اخي اش تعمل؟ شوية شبيك اش فما؟ تي شريف يكركر فيها عشوك، ما هو ناوي يعمل شيء البدر. اش تحكي؟ ماني فاهمه شيء. لو عاجبك هكا انا قاعد على حرف ال piscine نضحك ونفدلك، ومرتي تشرب في التاي وتهقق وقت اللي اخوتي وامي ربي يعلم بيهم. واللي تفهمنا فيه الكل؟ بالله لا عاد تحكي لي لا على شريف لا على فلوس لا على عرس، مادام ما حليش مشكلة خويا. يا اخي اش قرصك؟ تقلبت قلبه واحدة. هاني قلت لك ما عاد فما حتى مفاهمه مادام ما فضيتش مشكلة خويا، وانت اعمل اللي يظهر لك، وكانك على والدك هاو هاني باش نقد له راق واموره واضحة. باش تلوحني انا ولدي؟ مانيش باش نلوحك، اما انت عمرك ما حبيت تقف معايا، مخك كان فلوس فلوس فلوس، تينا عم بقول فلوس. بايرة. يا دنيا تلزينا غيرك سات علينا الظروف، وبنادم ملهوف اتبعنا وتشرينا، والقلوب كي تعمى ما عاد تشوف، وبنادم ملهوف يا دنيا يزينا، حنن القلب علينا وروف، كان تعمل معروف يزي ما قاسينا، غير نشوفوا الايام الزينة، خبينا الدمعة في تبسيمة، وقلنا غدوة يجينا نهار جديد، قلنا غدوة عيد وتفرح الميمة، وغدوة مستقبلنا مش بعيد، وما تتبدل بيد والفقر مش جريمة، حكمتوا علينا من بعيد، رميتونا ورا الحديد، والدمع في عينينا، ياما وياما ليالي في الظلمة بكينا. يا دنيا يزينا يزي ما قاسينا، يا دنيا تلزينا ما يتلام علينا، ربي الحاكم فيك وفينا. ياما بالرجلة مشينا، ولت المرا غالب ومغلوب، مش اللي معبي جيوب ذكرانا تحبينا، ياما ثابت فينا قلوب وذوبنا قلوب، والحاضر ما بينا، والمستقبل ما يخبي العيوب، غير يا بنادم توب وما يتلام علينا، ربي وحده هو الحاكم فيك وفينا. يا دنيا تلزينا والقلوب كي تعمى ما عاد تشوف، خبينا الدمعة في تبسيمة.